عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 568، وندخل في محور جديد في موضوع التواتر، هو التواتر التاريخي، وبه نرد على أولئك السطحيين الذين يزعمون أن الصلوات 3 أو 2، أو ينكرون تواتر الصلاة. وفي هذه الحلقة نقتبس من سطور التاريخ في الفتوحات التي طبعا نشجبها، لكنهم وهم يقومون بالغزوات وفي مواقف حساسة جدا وخطيرة جدا كانوا يؤدون الصلوات. واحنا هنقتبس بقى يعني السطور التي فيها ذكر صلاة الفجر، صلاة العشاء، صلاة المغرب، صلاة الجمعة إلى آخره. يعني في فتح المدائن عام 16، بعد أن انتصر سعد بن أبي وقاص على جيش إيران أو جيش كسرى، يقول الطبري: واتخذ سعد إيوان كسرى مصلى ولم يغير ما فيه من التماثيل، يعني ساب الأصنام اللي فيه. ولما دخل سعد الإيوان قرأ: كم تركوا من جنات وعيون وزروع إلى قومه تعالى قوم آخرين. وصلى فيه صلاة الفتح 8 ركعات لا يفصل بينهن ولا يصلي جماعة، وأتم الصلاة لأنه نوى الإقامة، وكانت أول جمعة بالعراق، وجمعت بالمدائن في صفر سنة 16. هنا صلاة الجمعة، ذكر صلاة الجمعة في سياق موضوع فتح المدائن. في سياق ذكر غزوة فارس من البحرين، تقول الرواية: فقام خليد في الناس فقال: أما بعد، فإن الله إذا قضى أمرا جرت به المقادير حتى تصيبه، وأن هؤلاء القوم لم يزيدوا بما صنعوا على أن دعوكم إلى حربهم، وإنما جئتم لمحاربتهم، والسفن والأرض لمن غلب. الأرض لمن غلب، خلي بالكم العبارة دي. فاستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة على الخاشعين، فأجابوه إلى ذلك فصلوا الظهر، يعني هنا ذكر صلاة الظهر، ثم نهدوهم فاقتتلوا قتالا شديدا في موضع من الأرض يقال له طوس. يعني إذا هنا بقى في وقت الحرب ذكر صلاة الظهر. ولما كبر الثالثة، ده رواية تانية، لحق الناس بعضهم بعضا وخالطوا القوم واستقبلوا الليل استقبالا بعدما صلوا العشاء. هنا ذكر صلاة العشاء. في معركة جلولاء تقول الرواية: فاقتتلوا قتالا شديدا فكانوا بذلك صدر نهارهم إلى الظهر، ولما حضرت الصلاة يعني صلاة الظهر صلى الناس إيماء، يعني هم في وقت المعركة كانوا يصلون بالإيماء صلاة الظهر، حتى إذا كان بين الصلاتين بين الظهر والعصر خنست كتيبة وجاءت أخرى فوقت مكان. يعني إذا هنا بقى صلاة الخوف، وواضح بقى إنه جمعوا بين صلاة الظهر وصلاة العصر في موضوع الخوف. برضو لو تقول: فلما فرغ القراء منها قال سعد بن أبي وقاص: الزموا مواقفكم حتى تصلوا الظهر، فإذا صلاتم فإني مكبر تكبيرا فكبروا واستعدوا. برضو هنا صلاة الظهر. ورواية أخرى: فقال يزيد للرجل الذي ندب الناس معه: متى تصل إليهم؟ قال: عند العصر فيما بين الصلاتين. قال: امضوا على بركة الله فإني سأجهد على مناهضتهم غدا عند صلاة الظهر. يبقى احنا عندنا العصر وعندنا صلاة الظهر. وفي رواية تانية: وأمر يزيد الناس حين زالت الشمس فصلوا فجمعوا بين الصلاتين، أي صلاتي الظهر والعصر. يعني هم كانوا بيجمعوا، كانوا بيصلوا صلاة الخوف، وكانوا بيصلوا الصلوات في مواقيتها. نقول تعقيبا سنكرره: لم يقصد المؤرخون تسجيل الصلاة بفروضها الخمس، ولكن أتى ذكر الصلوات ضمن تفصيلات المعارك والمواقف، أي كانت تأدية الصلوات الخمس التزاما لم يتخلوا عنه حتى في المعارك، لدرجة أنهم كانوا يصلون صلاة الخوف دون ترك الصلاة، هذا في أوقات الشدة، وبالتالي في أوقات السلام كانوا يحافظون على مواقيتها الخمسة. الملاحظة الثانية: حين نضع هذه الأحداث في سياقها الزمني لا نتصور أنهم تعلموا الصلاة لأول مرة من النبي عليه السلام،
بل مارسوها طبقا لتواتر سابق قبل نزول القرآن، ثم أضاف القرآن إليها صلاة الخوف فقاموا بها. هذا جيل دخل في الإسلام بمعنى السلام، وكانوا قبلها يتحاربون في غارات ولا يتركون فيها الصلاة في تواترها عبر القرون، ثم بعد دخولهم الإسلام بالمعنى السلوكي حافظوا على تاريخ الصلاة حتى مع معتقداتهم الجاهلية في تقديس البشر والحجر. ثم بتولي الخلفاء الفاسقين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي استمروا في تأدية صلاتهم بالتواتر حتى في قتالهم الباغي وفي حروبهم الأهلية. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير